السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، فيديو جديد، وصفة جديدة على قناة Cuisine NP. الوصفة ديال اليوم هي عبارة على كيك يومي رائع جدا، سواء في المذاق او في الشكل ديالو. كيف ما كتشوفوا، كيكة ديال البرتقال اللي كتجي هشه من الداخل، كتذوب في الفم. اكيد الا جربتوها غادي تعجبكم، لان المكونات ديالها بساط، حتى طريقة التحضير اللي سهلة. وعلى بركة الله نبداو الوصفة اللي غنحتاجو فيها قشرة ديال البرتقاله متوسطه، جوج ديال البيضات، نصف كأس ديال السكر، واحد الكيس ديال الفانيلا او الفاني 7 غرام، قبصه ديال الملح. كنخلطوا هاد العناصر مزيان، بعد نبداو نضيفوا العناصر الاخرى بشوية بشوية. واحد ثلثين ديال الكأس ديال الزيت، ثلثي كأس ديال الزيت، كنحركو مزيان. واحد المعلقة كبيرة ديال الياغورت بنكهه الفاني، اي نصف علبة. هنا العصير ديال جوج برتقالات كتعطينا كأس الا ربع ديال العصير. كأس ونصف ديال الدقيق الابيض مع جوج اكياس ديال خميره الحلويات، هنا ضفت جوج ديال الاكياس ديال خميره الحلويات، من بعد في moule اللي كنكونوا دهنينو بالزبده والدقيق كنديروا هذا الخليط وكندخلوه الفران حتى يطيب. كنديروا ليه العافية تكون من التحت، وهي الكيكه ديالنا ملي كتوجد كنديروها في الطبق ديال التقديم، ومن بعد نزينوها بالطريقة اللي بغينا. هنا انا درت فصليها مربى ديال البرتقال ولا ال confiture ديال البرتقال، دهنتها بشوية، ومن بعد درت طريفات ديال الليمون اللي زوقت من الفوق. وهكذا كتكون الكيكه ديالنا واجدة. نتمنى ان تكون الوصفة ديالنا نالت الاعجاب ديالكم. شكرا على المتابعة، والى وصفه قادمة ان شاء الله.